بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم اغفر ثواب هذه الكلمات الطيبات النافعات وجميع هذه الاشياء الى ارواح جميع الانبياء خصوص الى روح حضرة احمد المجتبى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم والى ازواج الطاهرات والبنات المكرمات والى ارواح الخلفاء الاربعه وسائر الصحابه من المهاجرين والانصار والى ارواح شهداء بدر وشهداء كربلاء والى ارواح التابعين وتبع التابعين والى ارواح ابائنا وامهاتنا واخواننا ومشايخنا واساتذتنا وجميع اخواتنا والى ارواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم